أحسنت يا شيخ، ما شاء الله، حياك الله، يحفظك الله. إن الله بعباده لخبير بصير. سبحان الله، سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. भाई खड़े ना हो, आराम से कुरान. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. الله الله الله، ما شاء الله. ذلك هو الفضل الكبير. الله الله. الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها. الله الله الله، سبحان الله، سبحان الله، ما شاء الله. ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها. الله الله الله، سبحان الله، سبحان الله. ما هذا الجمال، حياك الله يا شيخ. يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. الله الله الله
الله أحسنت ما شاء الله، قرأت القرآن حق تلاوته ما شاء الله. جنات عدن يدخلونها. سبحان الله سبحان الله. يحلون فيها من أساور من ذهب ولباسهم فيها حرير. الله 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 الله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. الله الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في عمرك. إن ربنا لغفور شكور. الله الله. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. الله ما شاء الله ما شاء الله. ذلك هو الفضل الكبير. ما شاء الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولباسهم فيها حرير. الله الله ما شاء الله. بارك الله في عمرك ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. الله إن ربنا لغفور